مرحبا كيفكن؟ إن شاء الله كل شي تمام. أنا مها وهيدي الشانل لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم رح نحكي عن موضوع كتير حلو، هو البحر. البحر أكيد يمكن بتعرفوا إنه بلبنان في بحر كتير حلو، يعني مش أي بحر، في عنا بحر كتير حلو، هو البحر الأبيض المتوسط هيك اسمه. فأنا اليوم رح خبركن عن هيدا البحر، رح خبركن اشياء حلوة، رح خبركن ليش اسمه البحر الأبيض المتوسط، رح خبركن كمان قد إيه أنا بحب البحر وليه بحب البحر، وكمان رح خبركن انتو إذا بتحبوا تجوا على لبنان، إذا انتو حابين تجوا تشوفوا البحر أيمتى لازم تجوا بأي شهر من السنة. أوكي؟ رح خبركن اشياء أنا أكيدة إنه ما كنتوا تعرفوها من قبل وهيك. يلا لكن جاهزين؟ خلينا نبلش. أول شي رح خبركن ليش اسمه البحر الأبيض المتوسط. وعلى فكرة أنا ما كنت عارفة ليش هيك اسمه قبل ما أعمل هيدا البودكاست عن جد. مش من زمان أنا عرفت إنه ليش اسمه البحر الأبيض المتوسط. هلأ رح خبركن. هلأ أول شي الأبيض، تعرفوا إنه في كمان البحر الأسود، في كمان البحر الأحمر، وفي البحر الأبيض المتوسط. هلأ من زمان بيقولوا إنه هنّي كانوا يقولوا البحر الأبيض، البحر الأحمر، البحر الأسود، حسب المكان، حسب وين هيدا البحر، إذا هو بالجنوب أو بالشمال، إذا هو بالشرق أو بالغرب، حسب هو وين. ما بعرف إذا هيدا الشي صراحة مزبوط، بس بيقولوا يعني هيدا البحر الأبيض موجود تقريبًا بالنُّص، وبالشمال في عندنا البحر الأسود، وبالجنوب في البحر الأحمر. أوكي، هيدي البحر الأبيض. كمان في شغلة تانية بيقولوا إنه اسمه البحر الأبيض لأنه إذا نحن منشوف هيدا البحر من محل عالي، يعني يمكن من طيارة أو هيك شي، إذا منشوفه من فوق ببين لونه أبيض، ببين كأنه لونه أبيض، يعني منشوف نحن اللون الأبيض. ليش؟ لأنه يعني في كتير موج على الشط، والموج يعني الموج لما يوصل على الشط ولمّا يتكسّر الموج يعني على الشط بيعمل هيدا اللون الأبيض. ما بعرف إذا فهمتوا علي، بيعمل متل رغوة أو متل بالونات بالمي وهيدول لون أبيض، فعشان هيك بيقولوا البحر الأبيض. أوكي، هلأ ليش المتوسط؟ متوسط يعني من كلمة وسط. شو يعني بالوسط؟ بالوسط يعني بالنُّص، بالنُّص. طيب بالنُّص يعني بين شو وشو؟ تعرفوا إنه هيدا البحر موجود بين أوروبا وآسيا وأفريقيا، هو موجود بين هيدول ال3 قارات، يعني موجود بالنُّص أو بالوسط بين قارة أوروبا وبين قارة آسيا وبين قارة أفريقيا، فعشان هيك بيقولوا له البحر الأبيض المتوسط، أو عشان هيك بيسموه البحر الأبيض المتوسط. وهون لازم خبركن شي كتير حلو عن جد بالنسبة لإلي، يعني بتعرفوا كم دولة في على هيدا البحر؟ كم دولة يعني كم بلد؟ بتعرفوا كم بلد في على هيدا البحر؟ يعني أنا هلأ خبّرتكن إنه هو موجود بالنُّص أو بالوسط
بين 3 قارات، يعني في أكتر من بلد موجودين على هيدا البحر، في عنا أكتر من بلد بأفريقيا موجودين على هيدا البحر، وأكتر من بلد بآسيا، وأكتر من بلد بأوروبا، ففي 23 بلد موجودين على هيدا البحر. يعني تخيّلوا معي 23 بلد، عن جد أنا كمان ما كنت عارفة أو ما كنت كتير مفكرة بالموضوع، يعني ولا مرّة كتير فكّرت بالموضوع إنه هالقد في بلاد موجودين على هيدا البحر، مش بس نحن بلبنان يعني عندنا البحر الأبيض المتوسط، وهيدا البحر مش بس لإلنا نحن، هيدا البحر موجود ب23 بلد. مثلًا بقارة آسيا في لبنان، فلسطين، سوريا، تركيا، بقارة أوروبا في إسبانيا، فرنسا، إيطاليا، اليونان، وبقارة أفريقيا في الجزائر، تونس، مصر، المغرب، أوكي، 23 بلد يعني تخيّلوا إنه نحن كلنا بهيدول ال23 بلد منسبح بهيدا البحر، منروح على هيدا البحر، يعني مننزل بالمي، كتير حلو، حلوة الفكرة. وإذا بدي أخبّركن شي هيك غريب أو شي حلو عن البحر بلبنان، يعني بيقولوا إنه بلبنان فينا نعمل شي كتير حلو يلّي هو إنه فينا نروح عالتلج. شو التلج؟ يعني فينا نروح على الجبل ب بفصل مثلًا الشتا أو بفصل الربيع أو بآخر الشتا، فينا نروح على الجبل، فينا نعمل ski يعني فينا نتزلّج على التلج بالجبل الصبح، وبعد الضهر فينا نروح على البحر نسبح بنفس اليوم. يعني بيقولوا إنه هيدا الشي كتير حلو بلبنان ومش موجود بأي بلد، لأنه لبنان كتير صغير، ولأنه لبنان يعني الجبل قريب من البحر، وبالجبل في تلج لأنه الجبل عالي عن البحر، فنحن فينا نعمل هيدا الشي. أكيد مش بأي وقت من السنة، يعني مش بالشتا لأنه بيكون كتير برد، يمكن آخر الشتا أول الربيع بيكون في تلج على الجبل، وبيكون طقس منيح على البحر، يعني على الساحل على البحر، فنحن فينا نعمل هيدا الشي لأنه يعني السكي بلبنان مثلًا بفريا في هونيك سكي وفي كل شي، بعيدة عن جبال، بعيدة عن البحر، شي ساعة، ساعة ونص، فنحن منقدر نعمل هيدا الشي. عن جد يعني ما بعرف إذا حدا جرّب يعمل هيدا الشي قبل، ما بعرف عن جد، بس نحن يعني فينا نعمله نظريًا، نظريًا فينا نعمله. بس بالواقع أو بالحقيقة ما بعرف قديه هيدا الشي ممكن ينعمل. يعني إذا الواحد عمل سكي رح يكون كتير تعبان، وإذا بده يروح على البحر كمان ساعة ونص على الطريق، ما بعرف يعني إذا رح يقدر أو رح ينبسط يعني بهيدا الشي، بس إنه ليش لأ؟ ممكن، يمكن أنا لازم جرّبها هيدي السنة، لازم جرّبها وخبّركن. وبما إنه نحن عنا بحر، يعني أكيد رح خبّركن إنه كمان عنا شو سمك، عنا كتير سمك، السمك بيعيش بالبحر أكيد ونحن كتير مناكل سمك، يعني عشان هيك بالمطبخ اللبناني في سمك، لأنه في كتير سمك هون بلبنان، ونحن فينا نشتري سمك كل يوم طازة. شو يعني طازة؟ يعني من البحر دغري، أوكي، مش متلّج بالتلاجة، طازة دغري من البحر عالبيت، نعمل هيدا السمك نطبخه متل ما بدنا وبناكله. فالسمك عشان هيك هون مش كتير غالي، يعني يمكن هيدي السنة كيلو السمك أكيد حسب شو هو السمك، يعني حسب
شو نوعه، أوكي، بس ممكن الكيلو ب10$ 15$. أكيد مش رخيص، بس كمان يعني نحن فينا نشتري سمك من وقت لوقت يعني بنقدر نعمل هيدا الشي، أوكي. ف في عنا سمك، في عنا قرايدس، بس القرايدس أغلى، أوكي، القرايدس أغلى شوي، بس كمان في كتير ناس هون كتير بتحب القرايدس، دايمًا بيعملوا قرايدس كمان وسمك، أوكي. القرايدس بس على فكرة ما بظن إنه من لبنان، القرايدس نحن منجيبن من برّا، أوكي، منجيبن من برّا منستوردن. شو يعني منستوردن؟ يعني نحن منجيبن نشتريّن من برّات لبنان، عشان هيك هن سعرٌ غالي، سعرٌ غالي، هن غاليين مش رخاص، والسعر مش رخيص، غالي. ففينا نقول إنه كل الناس تقريبًا يعني بتاكل سمك، بتقدر تاكل سمك أبدًا ما في مشكلة، بس أنا بظن إنه مش كل الناس بتقدر تاكل قرايدس أو تقدر تشتري قرايدس لإنه يعني غالي شوي ومش كل الناس بتحبّه كمان يعني ما بعرف إذا ما بيحبّوه لإنه غالي أو ما بيحبّوه لإنه ما بدّن يحبّوه لإنه غالي كمان ما بعرف عن جد، بس إنه هيك باحس يعني أنا من الناس يلّي أنا باعرفُن مش كل الناس بيشتروا قرايدس دايمًا يعني وبياكلوا. على فكرة أنا يعني ساكنة ما بعرف إذا بتعرفوا ساكنة قريبة على البحر، قريبة 10 دقايق بالسيارة كتير قريبة، ومش بس هيك أنا بشوف البحر من بيتي. ومش بس هيك يعني أنا باشوف جزء كتير كبير من البحر، يعني المنظر عندي من البيت كتير حلو، فأنا باشوف البحر جزء كتير كبير من البحر، وكمان باشوف شو؟ غروب الشمس، غروب الشمس يعني لمّا تروح الشمس، لمّا تغرب الشمس آخر النهار على المغرب. أنا بشوف هيدا الشي أو بقدر شوفه كل يوم من البيت، وأنا كتير محظوظة لأنه بعرف مش كل الناس عندن هيدي الفرصة أو بيقدروا يشوفوا الغروب من البيت كل يوم. ولأنه نحن يعني لبنان إذا بتعرفوا يعني تقريبا كل لبنان من الشمال للجنوب عالساحل في بحر، أوكي، يعني لبنان موجود أو شكله للبنان غرب لبنان كل لبنان من الشمال للجنوب في بحر، يعني تقريبًا كل الناس أو مش تقريبًا أكيد كل الناس بلبنان بيقدروا يروحوا على البحر يسبحوا، وهيدا الشي كتير طبيعي، وما في حدا يعني عايش كتير بعيد عن البحر، لأنه أصلًا لبنان كتير صغير. فعشان هيك نحن لأنه البحر هو على الغرب ونحن كل يوم نعرف إنه الشمس رح تغرب من الغرب، مزبوط. الشمس يعني غروب الشمس رح يكون من جهة الغرب، عشان هيك نحن عنا هون غروب شمس كتير حلو لأنه الشمس يعني بتنزل على البحر، أوكي، فهمتوا علي؟ البحر على الغرب والشمس بدها تروح من الغرب بدها تغرب من الغرب، فنحن بنقدر نشوفها كيف عم تروح أو كيف عم تنزل بالبحر كأنه الشمس بتنزل بالبحر. عن جد هيدا الشي كتير حلو، أنا كتير كتير بحب شوف هيدا المشهد أو هيدا المنظر أو هيدا الغروب. وأنا يعني باشوفه تقريبًا كل يوم إذا كنت بالبيت وما كان عندي شي، إذا كنت بالبيت أكيد كل يوم لازم شوف غروب الشمس أنا وابني. نحن بنحب ومش بس هيك يعني نحن بننطر هيدي اللحظة، ولمّا تصير الشمس يعني كتير قريبة على البحر، لمّا تبلش تنزل تبلش تغرب. فأنا وابني منعد، شو يعني منعد؟ يعني منعد 1، 2، 3، 4 منعد من 1 ل10 وبس يعني بس تنزل الشمس أو بس تروح الشمس يعني على الآخر لمّا تغرب
خلص يعني بنكون نحن صرنا برقم 10 يعني بنعد من 1 ل10 لتروح الشمس، وبس تروح أو لمّا تروح يعني أنا وياه بنقول 10 يعني بنزقّف أوكي، بنزقّف أنا وياه ياه 10 هلأ أنا ما باعرف أنا كتير باحب الغروب وكمان ابني مثلي، فعن جد نحن بنعمل هيك وما باعرف ليش بنعمل هيك، يعني أنا باحب، باحب. إيه، فكل لبنان يعني مش بس أنا باقدر شوف هيدا الشي، الناس بشمال لبنان بيقدروا يشوفوا الغروب على البحر، بالجنوب أوكي، ببيروت، يعني كل لبنان تقريبًا من شمال لجنوب بيقدروا يشوفوا هيدا الشي، لإنه لبنان هيك شكله يعني غرب لبنان كلّه بحر. على فكرة ومش صدفة، مش صدفة إنه أنا سكنت بهيدا البيت حد البحر، يعني أنا كنت عم فتش على هيدا الشي، كان بدي أنا أسكن بحيالّا بيت، أي بيت مش مهم، بس المهم إنه أنا أقدر شوف البحر، ما بعرف ليش أنا كتير باحب البحر، ويمكن باقدر أقول لكن أو يمكن أنا باعرف ليش، أكيد هو كتير حلو، بس غير إنه حلو أنا وصغيرة كنت روح على البحر كل يوم، ليش؟ لأنه بيي كان يشتغل على البحر، أو بيي كان يشتغل على مسبح، أوكي، مسبح في بيسين في بركة أو في مسبح، وفي كمان بحر، أوكي، في شط وبحر، فأنا كنت أسبح كل يوم بالبحر، كل يوم، كل يوم، كل يوم بالصيف أكيد لمّا أخلّص مدرسة، فعشان هيك اتعودت على البحر، وهيدا الشي صار عندي عادة إنه أنا لازم كل يوم روح على البحر أسبح، لازم شوف البحر، لازم حس بالبحر. ولازم أسمع صوت البحر، أسمع صوت الموج، أحس بالهوا، كمان يعني صوت البحر عن جد كتير حلو وبالنسبة لإلي من أحلى الأصوات، متل الموسيقى، متل الموسيقى، فباحس لمّا أروح على البحر، لمّا أشوف البحر، لمّا أسمع صوت البحر، باحس حالي كأنه عم باحكي مع البحر. ما بعرف ليش يعني أنا بفكر بكتير أشياء لمّا أتطلّع بالبحر، يعني لمّا أشوف البحر باحس حالي إنه باقدر فكر بطريقة أحسن، أو باقدر فكر ع رواق يعني بدون صوت، بدون إزعاج، يعني باقدر فكر وبرياحة، باقدر أرتاح يعني أفكر وأرتاح وأفكر ع رواق. فإيه عشان هيك يعني أنا باقول الحمد لله إنه أنا ساكنة بهيدا البيت، وباحس إنه يمكن ما باقدر أعيش بمحل بعيد عن البحر، يعني متل الجبل، جبل بلبنان يعني مثلًا بعيدة عن البحر ساعة بالسيارة، ما بعرف ليش ما باقدر، باحس إنه ما باقدر، باحس إنه في شي غلط، يعني إن شاء الله إنه أنا ضل بهيدا البيت وإن شاء الله ما اضطر يعني أسكن ببيت بعيد، بعيد عن البحر. وعلى فكرة أنا كمان لازم أخبّركن كمان بعد شي جديد أو مش جديد شي قديم بالعكس شي قديم، بس شي يمكن أنتم ما كنتوا تعرفوه من قبل عن البحر بلبنان أو عن لبنان بشكل عام، إنه بلبنان في بأكتر من مدينة على البحر في آثار. شو يعني آثار؟ متل في قلعات، في قلعة على البحر، أوكي، في قلعة، في بسور، وفي بصيدا، وفي بجبال، هول القلعات هن موجودين على البحر من زمان، من زمان من كام سنة، من 800 سنة أو 900 سنة، تخيّلوا قد إيه هيدول القلعات قديمة، أوكي؟ فكتير حلوين إذا جيتوا على لبنان شي يوم لازم تزوروا هيدول القلعات أو لازم تشوفوا هيدول المحلات الحلوة على البحر، وكمان أكتر من هيك إنه بلبنان بتعرفوا إنه من شي 3000 سنة، من 3000 سنة كتير زمان
كان بلبنان كان في عندنا هون الفينيقيين، نحن منقول الفينيقيين أو الفينيقيين، هن كانوا عايشين هون بلبنان، وكانوا هن كتير معروفين بالتجارة أو مشهورين بالتجارة، فكانوا هن يسافروا من بلد لبلد، مثلًا من لبنان على اليونان على مصر، وكانوا يشتغلوا بالتجارة، أوكي؟ ف ومش بس هيك، الفينيقيين يلّي هن كانوا موجودين بلبنان هن الأشخاص يلّي عملوا أول أبجدية بالعالم، أوكي؟ الأبجدية الفينيقية أو الأحرف يعني الأحرف هي كانت 22 حرف، أوكي؟ وبعدين هيدي الأبجدية اتطوّرت يعني اتغيّرت شوي، صارت الأبجدية اللاتينية وبعدين الأبجدية العربية. أوكي، كرمال هيك بيقولوا إنه لبنان بلد الثقافة أو بلد العلم، لأنه الأبجدية يعني الأحرف هن بلشوا من لبنان، تخيّلوا من 3000 سنة، عن جد هيدا الشي كتير حلو هون عنا، وعشان هيك إذا أنتم جيتوا على لبنان وحبيتوا تشتروا شي نحن منقول souvenir يعني بالفرنسي، إذا حبيتوا تشتروا شي souvenir أو ذكرى يمكن تلاقوا كتير أشيا مرسوم عليُن، يعني في عليُن شكل الفينيقيين هيدول الأشخاص من 3000 سنة، وكمان يمكن تشوفوا الأبجدية هيدول الأحرف الأبجدية الفينيقية كمان يمكن تشوفوهن على سوفانير لأنه هن بلشوا من هون من لبنان من هيدا البحر من البحر الأبيض المتوسط هيدول الأشخاص يلي كانوا عايشين هون بلبنان هن يلي عملوا هيدي الأبجدية وأخدوها ونشروها يعني أخدوها على كل البلاد الموجودة على هيدا البحر نشروها أوكي فعن جد يعني أنا أكيدة إنه في كتير حتى لبنانية ما كانوا يعرفوا هيدا الشي أو هيدا الشي حلو يعني عن لبنان حلوة هيدا الأشياء نعرفها أو حلوة نتعلمها عن هيدا البلد أوكي وكمان على فكرة إذا بتحبوا تجوا تشوفوا هيدا البحر تسبحوا بهيدا البحر أكيد السباحة بهيدا البحر كتير حلوة يعني المي كتير حلوة بالصيف المي أبدا أبدا مش باردة وكتير حلوة يعني وحرارة المي كتير منيحة مش باردة ولا سخنة كتير منيحة كتير مريحة وأنا ما بعرف بالنسبة لإلي ما تجوا ما تجوا على لبنان بشهر 7 إذا أنتم بس جايين لتسبحوا لتشوفوا البحر ليش؟ لأنه عادةً بشهر 7 أو بشهر تموز بالبحر شو بيكون في؟ بيكون في أناديل، هيدول الأناديل بييجوا على لبنان بشهر 7 هن بييجوا من بلد لبلد، يعني بيهاجروا ما بعرف بييجوا من بلد بيوصلوا على لبنان بشهر 7 بعدين بيفلّوا بشهر 8 بيروحوا على بلد تاني، ما بعرف ليش، فالأناديل يعني الأناديل هن هيدول الحيوانات بيعيشوا بالمي وما بنقدر يعني نحن نسبح إذا في أناديل لأنه الأناديل بيعقصوا، شو بيعقصوا يعني بيعملوا وجع أو بيوجعوا لأنه ما بعرف عندن شي إذا إجا بالمي إذا إجا على إيدنا أو على إجرنا بيعمل شي أحمر يعني على الجلد وبيعمل وجع بيعقص يعني متل ما بتعقص النحلة أو متل ما بتعقص ما بعرف ف هيدا هو القنديل، القنديل بلبنان لونه أبيض، أنا باشوف بالأفلام في كتير أنواع، بس نحن بلبنان القنديل يلّي بييجي على لبنان بيكون لونه أبيض أو متل يعني transparent أو شفاف يعني، فهيدا هو القنديل، أحلى شي باحس أنا بالنسبة لإلي فيكن تيجوا على لبنان مثلًا بشهر 6 لإنه ما في كتير شوب والسباحة كتير حلوة. أو مثلًا بشهر أيلول، كمان بشهر أيلول الطقس كتير منيح والبحر بيكون كتير منيح والمي بتكون كتير كتير حلوة،
بأيلول عادةً ما بيكون في كتير موج قوي، يعني البحر بيكون هادئ أو رايق بأيلول أو آخر أيلول أو حتى أول تشرين. رح تحسّوا إنه هيدا الشي غريب أو رح تستغربوا. كمان نحن بأول تشرين ما قُلت لكم إنه شهر أيلول يعني شهر 9، أوكي؟ فبشهر 9 البحر كتير حلو، وبشهر 10 يعني بشهر تشرين الأول، يعني شهر 10 ما في عندنا هون برد. بلبنان ما في برد بأول تشرين، يعني على القليلة بأول تشرين. أوكي، آخر تشرين ممكن، بس بأول تشرين نحن كمان منروح على البحر وبنعمل كل شي، بنسبح، بنعمل برونزاج، يعني بنتشمّس، بناخُد لون من الشمس، كل شي. فكمان بهيدا الوقت من السنة بشهر 10 البحر بيكون كتير حلو. إيه، فهيدا كان كل شي لليوم. ما بعرف إذا أنا في شي نسيت خبّركن إياه عن البحر. انتو خبروني إذا عندكن شي سؤال. أنا كتير مبسوطة بتعليقاتكن، وأنا كتير بحب تكتبولي انتو كل شي عم بتفكروا فيه أو كل شي بتحبوا اسألوني. وأنا كمان بدي أقول إنه ميرسي كتير للأشخاص يلي عم بيساعدوني على باتريون عم يدعموني على باتريون. وانتو كمان فيكن تدعموني إذا بتحبوا تاخدوا الكلمات تبع هيدا البودكاست وكل البودكاست الباقيين بالكلمات بالعربي والإنجليزي. أوكي، ايه، لكن بتمنى نهاركن يكون حلو اليوم. أنا بشوفكن قريبا بحلقة جديدة، ويلا بدكن شي؟ مع السلامة.